السلام عليكم. اليوم على بركة الله عندي سي 2015 عندها الطوا ما يمشيش، الريدو الطوا مبلوكي والريدو ثاني ما يمشيش معاه. انا بدينا نديمونطي فيها. بسم الله. حاجة مثلا ما قاعد تسمعوا على بركة الله. دوك نسيو برد ان شاء الله نخدموها ان شاء الله. السلام عليكم. هذاكم المرسيدس لازم اوتيا سبيسيال باش ديمونطا، تسمى ماشي جميع مفتاح يحلها كما تشوفوا. شوفوا معايا باغ اكزومبل هادي لازم هاك بالحيلة. هادي برك استنى دقيقة، برك سامحوني. اللي زاقرا بصح حتى البلاستيك كلشي يخرج وحده. هادي لازم نفلترو هذا باسكو كون ما تجيبش لي كلي هادو راح تكسر الدنيا بكلها. يعني المرسيدس ولا بده يكون يعود يعرف يديمونطي برك، ما كاش اسهل من المرسيدس. سنوافقكم ان شاء الله بله. دوكا لا غالبا يعني ما نقدرش نحكم التليفون ونخدم. المهم بربي ان شاء الله تلقاوها مريقله ان شاء الله. السلام عليكم. شوفوا معايا هذه برك. السلام عليكم. شوفوا معايا هذه برك هي الواعره فيهم بكل. لازم شويه الانسان ما يخافش شويه، لازم شويه كوراج. كاين حوايج شوف كيف تنحات. عندها لي زاقراف، لي زاقراف برك هذا ما فيها. لي دو موتور تا الطوا وتا الاخر. هاي دوك كيفاه ديمونطات. ما بالك هذوك ما فيهاش لامان اللي تحل تقدر تحللها تنحي لها. هذا كون نخدموها هاك بربي ان شاء الله. او لازم نديمونطيو هادو لي فيس بكل الدور هذا كومبلي ونحيو الميكانيزم نخدموه ان شاء الله. السلام عليكم. خوتي ولينا لكم الطوا اللي قلنا والو. بقى شويه ريكلاج برك. الريدو دوك هاد كلشي يخدمها. سامحوني اني شويه معذب برك. الريدو عاد يخدم باسكو البروغرام كون ما يقفلش هذا ما يخدمش الريدو. تسمى كلش لاصق في بعضها. تسمى الموتور هذا كون يبقى لاكورس تاعو محلوله ما يكملش الريدو، ما يخدمش. لازم يقفل هذا باش يتحل الريدو، باش يولي الريدو يقفل نورمال. خوتي كلش مريقل. الطوا تاعو مريقل. الريدو الطوا نسالتوش. هادي كلاس سي 2015 باسكو دوما المشاكل تاعهم كل تقريبا. هاي كل اللي ما حليناهاش خلاص. هاي شو ما كسناهاش. هاي اوكي طراس.
السلام عليكم.